السلام عليكم احبابي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والهنا يا ربي. على بالي جيت متاخرة شوية، mais ظروف اللي ما خلاتنيش باش نحط لكم في الايامات الاولى، وحبيت نقول لكم صحة رمضانكم وصحة عيدكم، وينعاد عليكم بالخير واليمن والصحة والعافية. كما راكم تشوفوا هذه هي الحلويات تاعي اللي خدمتها، هذو الحلويات اللي راني درتهم في les portes اللي مديتهم، وانايا سناك شغل ما خدمتش حلويات بزاف، يعني هادو هما. واللي حبت كاش وصفه من هاد الحلويات، يعني جاو ما شاء الله جاو شابين، اللي حبت كاش وصفه ولا تكتب لي في التعليقات وندير لها فيديو خصيص للنوع تاع الحلوى اللي تحبوا. يعني وان شاء الله تكونوا عيدتوا لاباس وعيدتوا مهنيين وصمتوا بالصحة والهنا، وتكملوا عيدكم بالصحة، وكل عام وانتم بخير. تهلاو في روحتكم.